عسلامة، جيتكم فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا رب. دوما تتفرجوا في الفيديو هذا. يعني باش نحضروا مع بعضنا بطبوط، حاجة خفيفة بحكم دنيا سخونة وما فماش ماكلة، نحضروا مع بعضنا حاجة خفيفة. حطيت ملح، سكر، خميرة، شوية زيت، وحطيت مش نعجنها بالحليب اليوم بحكم الدنيا سخونة وكل شيء. حطيت بكو خميرة مش كامل البنات، لهنا نعجنو فيها بالكدي بالكدي. نزيد في الحليب بشوية بشوية، خاطر انتي انا كعجنتها مثلا بالسميد اكا هو، فما عباد تعجنها بالفارينة وفما شكون يعملها بالسميد والفارينة مع بعضهم. انا نعملها بالسميد ارطب اكا هو. هاني نعجن فيها بالكدي. هاني déjà حضرت، هاني حطيت دهنتها بشوية زيت وغطيتها وخليتها لين تخمر. لهنا جيت نحضر الحشو، قليت البصل باش نزيد عليه سكالوب، خاطر فما شكون يحب الطن وفما شكون يحب سكالوب. هاني بنوتاتي بحذايا. لهنا جيت نفوح السكالوب، حطيت ملح، وكركم، البنات ما تنسونيش في ال commentaire وفي ال j'aime، واضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. البنات بالحق شجعوني، فما برشا تتبعوا في القناة اما مش قاعدين تضغطوا على ال j'aime وعلى الجرس. قولوا لي محتوى القناة عاجبكم مش عاجبكم. هنا ما شاء الله حضرت عجينتنا، باش نعركها بالكدي. يعني عطيت شوية عجينة للبنوتاتي يحبوا على العجينة. هاني déjà نعرك فيها بالكدي. بالحق l'étape هذيا باهية البنات للعجينة، تطلع لكم خفيفة ماهيش رزينة. déjà هنا نحضروهم ونحطوهم تو وقت مناسبات، وقت خروج للبحر، نجمو نحضروهم ونطيبوهم وكل، ومن بعد نحطوهم في البلاتو ونحطوهم في بيت ثلج ونخليهم وقت حاجتنا بيهم ونمدوهم. juste نحضروا الحشوة اكا هاو. لهنا مش نشكلها البنات، ما نعملوهاش جويدة برشا لنا العجينة. déjà نشكلو فيها، ما نخلوهاش عجينة، معناتها ما نخلوهاش رهيفة برشا باش من بعد كي تجي باش نطيبوها تتنفخ لنا. بالحق حتى نحضروها حتى العشوية تبدا يا محلاه، باش يجي بحذانا شكون. باش نطيبوها. ريتك تخليها معناتها تخليها تعملهاش العجينة وانتي تحل فيها، ما تعملهاش رهيفة برشا. ريت كيفاش تتنفخ لنا. هنا نطيبوها بالكدي بالكدي البنات، حتى لين تحمر لنا كما كيك. هنا قليت البطاطا. كل واحد وشنو الحشو يحب. كما انا اليوم حطيت فما كعبات حطيت لهم سكالوب، وفما كعبات حطيت لهم thon. هنا مش نحضروا صوص ال fromage. حطيت 4 كعبات فرماج، كاس حليب، كاس زيت، وشوية فلفل اكحل اكاهو، ما حطيتش ملح. بالحق البنات حضروها بنينه على الاخر. كيما البطبوط حشيته، حطيت له الحشو نتاعو، حطيت له عظم وزيتون وسكالوب وكعبات بطن، كل واحد وكيفاش يحب. هاني sauce ال fromage حضرت. هنا حضروا كعباتنا على خير، وان شاء الله الفيديو يعجبكم البنات. جربوها البنات بالحق بنينه على الاخر.